في الحقيقة البريئة بتذبح، إذا ما الخيول حرة في القلب ترمح، وأنا جرحي لي ومعاد وقت يسمح عشان أقعد أحسب كسبته وخسرته. ده أنا خطوة بيني وبين النهاية، ولا مخبي نية ولا خافي غاية، ومعادش يغويني الزهو الغواية عشان يبقى إنا ورا ما كتبته. لذا مش لأني كرهته وشتمته، ولا لأجل حاجة لجاجة مدحته. أنا مش بهب الشتيمة ومديح، ولكن جريح والغضب حل وقته، وصدقني وحده خليني رزقني، وهم الوطن خوف مصيره حرقني، وحيلتي قليلة وضعفي خانقني، وزلزال يكذب بإيدي قطعته. فبص في مرايتك وبعدين حاسبني، وحط في عينيك فص ملح وعاتبني، إذا عارفه عيبك وشايفه عيبني فلا تقرا شعري ولا تراعي شبته، والعن زمان التلاني بخير.